السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. شاركت معكم التحضيرات ديال الصدقة اللي درت للاخ ديالي الله يرحمه ويوسع عليه. شكرا للناس اللي جاو عندي العزايه، وشكرا للبنات اختي، وشكرا لصحاباتي اللي عاونوني واللي جاو عندي، منهم ال youtubers ومنهم جاراتي ومنهم العائلة ديالي. شكرا لهم بزاف، وما كيجي عندك غير اللي بغاك، مرحبا بهم. وشكرا لهم اللي جاو عندي وواساوني، والله يرحم الاخ ديالي. عطيتها ثلاثة وجوه بقات ثلاثة واش بغات. كنحط هذا فوق الطبلة. وشنو؟ قلت لك تصايبي التبصيل هذا ما صايبتيش. هادشي كلشي لهنا هي صافي تشدني. انا ما طيبتش، انا اللي طيبت، انا غير هذا ديري لي نتوما شوية. هي راه درنا قبيلة هداكشي زعما. وتبارك الله على هند، وتبارك الله على بهيه، وتبارك الله على كاع اللي حطيتو. لا تبارك الله عليكم. امين يا ربي. ما شاء الله ما شاء الله. وعلى اللي كيتسخر يا اختي، وحامله يا الصقعه، حامله هذه هي، حامله يا الصقعه، حامله. عطيني شي كرشيله فيها كرشيله فيها غير هنا. ريتا ريتا. بسم الله. دويات معاك، مرحبا بكم. قبلوا عليا الله الا قبلوا عليا الله البلول. اختي صافي، مرحبا بجاراتي. ولي تبارك الله بجاراتي صاحبي ما عزمتيناش صاحبتي. مرحبا بكم، مرحبا بام امني والعتبيه، مرحبا بكم كاملين. زينة، فتيحه، نعيمه. سقي نعيمه، سقي نعيمه، سقي. ها انت يا اختي، ها هي حلال. ها تبارك الله عليك منى، الله يحفظك على البركة. وهذه هي الغديوه ديالنا يا البنات. العشية صراحة حنا كنديروا العشية ماشي الغدا، وال dessert راني ما صورتوش معاكم البنات، واكتفيت بالتصوير اللي كنت حاطه في الاول التحضيرات وصافي. فاش حطيته في الطبلة والله الا ما عرفتش كيفاش تدهيت، كانوا البنات اللي كيعاونوني ويتسخروا معايا، ولكن الله العظيم المهم سمحوا لي واكتفيت غير بالتصوير ديال هذا. وهنايا راكم عارفين فاش كيمشيو الضيوف ديالنا، راه المهم راكم عارفين حنا كلشي كنوضو نغسلوه ونصايبوه ونقادوه ونجمعوا المعينات. ضروري ما كتخصنا شي حويجه كنكتفيو بها من الجارات ديالنا. حنا باقي عندنا طقوس المغربية الاصيلة، الحاجة اللي ما عندكش وكانت عند جارتك بحال الا كاينه عندك. ومن طبيعة الحال فاش كنغسلوا دوك المعينات ونصايبوهم ونبغيو نردوهم كنديروا البياض، هذا غير طبيعة ديالنا حنا المغاربة، اما كل خير في دارو. هنايا شكرا لجاراتي. شكرا لجارتي اللي جابت لي الكيكات، شكرا ليها بزاف، الله يرحم لها الوالدين. وهنا راني كنت كنجمع البنات وتفكرت الاخ ديالي وبكيت.